السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مزيانه. اليوم البنات غادي نصاوبوا واحد الزعلوك اللي كيجي زوين بزاف. عندي هنايا زيت بلديه والثومه، واحد مطيشه محكوكه في العطريه، عندي الكمون، السودانية والملحه والتحميره والفلفله باللوان خضراء وصفراء. صافي البنات، دابا غنشحروا هاد الثومه مع الزيت البلدية. وغادي نزيدو الفلفله. ونشحروا الكفتة حتى هي مزيان. هذيك سمحوا لي البنات، نشحروا الفلفله مزيان. هاد الزعلوكه البنات كيجي بحال التكتوكه، ولكن راه كيجي زوين، كيجي فيه واحد المذاق اللي غزال. صافي البنات، ودابا غادي نزيد بهاد المطيشه اللي محكوكه، وغادي ندير العطريه ديالنا، الكمون، التحميره السودانية والملحه. ودابا غادي نزيد هاد المعلقة ديال المطيشه ديال الحب. صافي نبقاو نحركو هكا. صافي البنات، دابا نخلطو مزيان، خاص هاد المطيشه تشحر مزيان. يلا دابا البنات غنطفي عليه وغادي نمشي نصوب الدنجال. عندي البنات هنايا الدنجال قطعته على هذا الشكل، وغنقطعو مكعبات صغار باش نقليوه. قطعتوها البنات بحال هكا ودرت له مليحة وبزيره، ودابا غادي نقليه. الزيت تكون سخونة. صافي البنات، باش تحمر لينا الدنجال على هذا الشكل غنصفيوه. صافي البنات، دابا غنديرو هاد الدنجال. نخلطو مزيان. غنديروا البنات واحد القطيره د الخل، وغنديروا شوية د القزبر والمعدنوس. صافي البنات، ونخليه يتقلى مزيان. ها هو الشكل ديال الزعلوك ديالنا البنات، جا على هذا الشكل. انا زوقته بديك الفليفله حارة. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم البنات، غير جربوها البنات، كيجي غزال بزاف وزوين.